والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، السيد المدير الجهوي للفلاحة، السيد المدير الجهوي للمكتب الوطني للسلامة الصحية، السيد المدير الجهوي للمكتب الوطني للاستشارة الفلاحية، السيد ممثل المدير الجهوي للمياه والغابات ومحاربة التصحر، السيد مدير وكالة الحوض المائي للملوية، السادة ممثلي عمالة وأقاليم الجهة الشرقية، إخواني أعضاء الغرفة الفلاحية. باسمكم إخواني أعضاء الغرفة الفلاحية للجهة الشرقية أرحب بالضيوف الذين لبوا الدعوة لحضور أشغال هذه الدورة، والتي نأمل أن تساهم في إغناء مسيرتنا نحو تحقيق المزيد من المكتسبات لفائدة الفلاحين الذين يستحقون المزيد من العناية والاهتمام. إن الحالة الفلاحية الراهنة بالجهة الشرقية عرفت بعض التعثرات نتيجة ضعف التساقطات وعدم انتظامها، مما أثر سلبا على زراعة الحبوب وخاصة بالمناطق البورية للجهة الشرقية، كما كان له الأثر السلبي على الغطاء النباتي بجل المراعي بالجهة، مما يستدعي ضرورة توفير الأعلاف المدعمة لإنقاذ الماشية بالمناطق المتضررة. وهذا ما يجعلنا نلح في مطلبنا الداعي إلى ضرورة تعامل الجهات المختصة مع ظاهرة الجفاف بالجهة الشرقية كمعطى هيكلي، والعمل على وضع استراتيجية شمولية لمواجهة التغيرات المناخية على مستوى المنطقة من خلال إعطاء الأولوية لإنجاز سدود جديدة بالجهات. وإذا كان قد تكلمنا سابقا عن المشاكل التي تعاني منها المناطق البورية، فإننا لابد أن نشير إلى بعض الإكراهات التي تعاني منها المناطق السقوية بالجهة الشرقية، ومنها على خصوص اتساع في مساحة أغراس الحوامض دون إيجاد حلول جذرية لتسويق الإنتاج، مما انعكس سلبا على المنتجين. وهنا لابد من الدعوة للتفكير جديا في استراتيجية غرس الحوامض دون فوات الأوان. كذلك لابد من الإشارة إلى معاناة الفلاحين في مجال تأجيل فواتير مياه السقي في وقت مبكر، والدعوة إلى ضرورة تأجيل تحديثها حتى يتسنى للفلاحين تأديتها بعد توصيلهم لمستحقاتهم. لقد حريت الجهة الشرقية بشرف إعطاء انطلاقة عملية النظام الوطني للترقيم وتتبع مسار الحيوانات، والتي تعتبر الأولى من نوعها بشمال إفريقيا، حيث أعطى انطلاقتها وزير الفلاحة والصيد البحري يوم ثلاثاء 3 فبراير 2015 الفلاحي بالبركان. والغرفة الفلاحية للجهة الشرقية إذ تتمم هذه العملية تدعو جميع المتدخلين إلى عدم ادخار أي جهد لضمان إنجاز هذا البرنامج في أحسن الظروف وبلوغ الأهداف المنشودة، حيث أن نجاح هذا البرنامج الوطني سيكون له انعكاس إيجابي على تنمية قطاع حرية الماشية والضمانات المرتبطة به، كما أن ضمان ترقيم جميع القطيع الوطني من الأبقار والجمال وتحديد مسارها وتتبع حركتها. وفي هذا السياق كذلك برمجة الغرفة الفلاحية للجهة الشرقية في إطار مشروع ميزانيتها للاستثمار برسم سنة 2015 مجموعة من الدورات التكوينية لفائدة التنظيمات المستفيدة من مجال المحاسبة والإعلانيات والجوانب القانونية. كما سيتم عقد مجموعة من الدورات التكوينية لفائدة الفلاحين في مجموعة من سلاسل الإنتاج الفلاحي سيستفيد منها حوالي 2780 مستفيدة. أما بخصوص مرتبة المخطط الجهوي الفلاحي فسيتم عقد أيام دراسية تجمع الفلاحين المنتجين بخطوط وزارة الفلاحة بالجهة، وذلك لأجل إجراء حوار لتعميق الرؤى حول مختلف السلاسل الإنتاجية المهمة حسب خصوصية مناطق الجهة. وفقنا الله لما فيه خدمة الصالح العام تحت الرعاية. هي عرض مشروع المحاضرة الأولى العادية الثانية عن سنة 2014 حسب المصادقة، والنقطة الثانية هي الإشارة أنه العرض ديال المشروع هذا مشروع ديال المحضر، يعني راه باقي ماشي محضر يعني كامل، راه مشروع يعني غادي ناخذوا يعني التدخلات ديالكم الا كانت شي ملاحظه غادي تسجل باش تعاود في المحضر. والنقطه الثانيه هي عرض الحساب الاداري لميزانيه التسيير والاستثمار عن سنه 2014. هذه الميزانيه هذه ديال اللي فاتت ديال 2014، ثم عندنا المشروع ديال الميزانيه ديال 2015.
النقطة الثالثة وهي الأهم هي الحالة الراهنة للموسم الفلاحي الحالي. ثم النقطة الرابعة تنظيم السيارة للمنطقة الدولي العاشر للفلاحة بالجنس. إلا سمحتوا غادي نبداو بالنقطة الأولى هي ديال المشروع ديال وحدة الدورة، ثم غادي نفوتوا مباشرة النقطة الثالثة يعني الحالة الراهنة للموسم الفلاحي، حيت النقطة الثانية كتهمنا حنايا كوافد. وشكرا. كنعملوا معها بشرط. بمناسبة انعقاد الدورة العادية الأولى للغرفة الفلاحية عن سنة 2015 أتوجه بالشكر الجزيل لجميع الأعضاء المحترمين على حضورهم إشغال هذه الدورة، وكذلك أنوه بالمجهودات الكبيرة التي ما فتئوا يبذلونها من أجل تطوير الفلاحة وتنمية العالم القروي بكل أقاليم الجهة وانخراطهم في إنجاز المشاريع المبرمجة في إطار مخطط الفلاحي الجهوي الشرقي. كما أتوجه بشكر الخالص والخاص للسيد رئيس الغرفة على مساهمته القيمة وتفضله بالمشاركة في ترأس مجموعة من الاجتماعات واللقاءات المنظمة من طرف مصالح المديرية الجهوية للفلاحة أو الغرفة الفلاحية الجهوية، وكذلك بدوره الفعال في إيجاد الحلول لعدة مشاكل التي تعترض بعد السنة وكذلك قطاع الفلاحة. وكذلك لا تفوتني الفرصة أن أنوه بجميع المسؤولين الجهويين وكذلك الأطر ديال جميع الإدارات وجميع المؤسسات التي نعمل جنبا إلى جنب من أجل الرفع وتحقيق أهداف المخطط الفلاحي الجهوي، من أجل الرفع من مستوى القطاع وكذلك الاقتراحات التي تقدموا بها الأعضاء ديال الغرفة الفلاحية من أجل تقليل الصعاب والإكراهات التي تعوق القطاع الفلاحي والتي يمكن التغلب عليها جميعا باش اننا ندفعوا القطاع الى ما هو احسن. فيما يخص نعطي واحد النبذه فيما يخص العرض ديالي، يكون واحد العرض العجاله، نعطي واحد النبذه على تقدم مشاريع المخطط الفلاحي الجهوي. في النقطه التاليه غنحاول نعطي واحد النبذه كذلك على تقدم الموسم الفلاحي الحالي بالجهه الشرقيه، ومن بعد النقطه الثالثه هي النقطه اللي المديريه الجهويه ديال السلامه الصحيه ديال المركز الوطني للسلامه الصحيه باش يقدموا الحاله الصحيه والنباتيه والحيوانيه وكذلك بعض المشاريع الاخرى خاصه فيما يخص الترخيم والتلقيح. والنقطه الرابعه اللي نختم بها هي النقطه اللي كتعلق بالاستشاره الفلاحيه وكذلك الترتيبات اللي اتخذتها اللي خديناها جميع بالشراكه مع الغرفات الفلاحيه باش اننا نحاولوا اننا ان شاء الله يكون الحضور ديالنا ديال جميع خاصه ديال الغرفات الفلاحيه والفلاحه ديالنا والمهنيين باش يكون حضور وازن وحضور اللي هو عنده الفعاليه ديالو في الملتقى الدولي اللي غيتقام في مكناس، وخاصه كتعرفوا بان هذه الدوره العاشره ديال هذا الملتقى، اذا خاص الجهه ديالنا تكون حاضره بواحد الوزن وواحد القوه ان شاء الله باش يمكننا نبرزوا جميع المؤهلات والنتائج اللي تسمى لها جميع. انا غير نعطي بعجاله نعطي بعض النتائج اللي تسمى لها في الاطار ديال المخطط الفلاحي الجهوي. اذا كانت هناك بعض عده مشاريع فيما يخص المشاريع ديال الدعم الاول والمشاريع ديال الدعم الثانيه. فيما يخص المشاريع ديال الدعم الاولى حاولنا اننا لحد الان ننجزوا 35 مشروع على 41. اذا هذا الحمد لله وكما جات في الكلمه ديال السيد الرئيس انجاز مهم جدا، وهذا بالفعل بفضل التشارك ديال معكم ومع جميع الادارات الاخرى. وكذلك هنا غيكونوا في جده وفي الجرابه وغيكونوا كاع في كاين عاوتاني جوج وحدات في بركان. اذا جميع الوحدات غيكونوا موزعين على جميع ديال الاقاليم باش نحاولوا نتمنوا جميع المنتوجات ديال على صعيد الاقاليم. وكذلك بالنسبه للوز راه حنا دابا الحمد لله هذا العام وصلوا للنهايه ديال البرنامج ديال 6000 هكتار اللي كان مبرمج في الاطار ديال على الصعيد الاقليمي ديال تونس. غيكونوا 4 ديال الوحدات ديال التثمين ديال اللوز. فيما يخص السلسله ديال السكر كما كتعرفوا سلسله السكر الحمد لله بفضل التضافر والجهود ديال المهنيين وخاصه الجمعيات المهنيه اللي كنحييهم وكنشكرهم على هذه المناسبه، وكذلك جميع الشركاء عندنا في اطار اللجنه التدريبيه من العامل وجميع الادارات ديالنا في الوطن للسلامه الصحيه
الممثلين ديال السلطات المحليه والرفاه الفلاحيه. اذا الحمد لله وصلنا لنتائج جد مهمه اللي الحمد لله الجهه ديالنا دابا ولات جهه رائده فيما يخص الانتاج ديال السكر. وكما كتعرفوا الجهه ديالنا مشات بعيد فيما يخص المكننه وبعض الطرق ديال الكوندويت ديال هاد النباتات السكريه. اذا النباتات السكريه الحمد لله قطعنا اشواط جد مهمه في هذا المجال. فيما يخص السلاسل الاخرى حتى هي كذلك، وخاصه المنتوجات المحليه وكذلك المنتوجات البيولوجيه. كما كتعرفوا في اطار المخطط المغربي الاخضر جاء عطى واحد القيمه مضافه مهمه للمنتوجات المحليه. والجهه ديالنا كما كتعرفوا هي واحد الخزان مهم جد مهم فيما يخص هادشي ديال المنتوجات الفلاحيه على صعيد كل الاقاليم. وحاولنا اننا المنتوجات المحليه نعطيوها واحد الانديكاتور جيوغرافيك بروتيجي، واحد البيان الجغرافي المحمي باش اننا نحميو هذه المنتوجات المحليه ديالنا. كاين هناك بعد مازال ما كملناش السلسله، وخاصه فيما يخص التسويق فيما يخص التثمين. احنا غاديين مازال قدمنا عده اعمال جد مهمه فيما يخص هذا المجال، ولكن على الاقل برزنا عده منتوجات محليه على صعيد الجهه. فيما يخص المنتوجات البيولوجيه كذلك حتى هي كان عندها عطيناها واحد الاهميه. وكاين الحمد لله دابا في الجهه ديالنا كاين واحد الجمعيه جهويه اللي كتعتمد على ديال المنتوجات المحليه. وهناك بعض المنتوجات اللي غنحاولوا اول خطره ان شاء الله في المعرض ديال الكناس باش نعرضوا بعض المنتوجات البيولوجيه اللي كتميز بها الجهه ديالنا. وكذلك هناك فيما يخص الانتاج الحيواني، فيما يخص السلسله الحليب ولا السلسله ديال اللحوم الحمراء، السلسله ديال الحليب حتى هي بفضل المجهودات ديال الجمعيه، واللي حتى هي كنلوهوا المجهودات ديال الجمعيه اللي الحمد لله كنخدموا في واحد الاطار اللي هو جد اتصالات يوميه. وكما كتشوفوا النتائج هنا الحمد لله وصلنا ديال 70% فيما يخص الانتاج ديال الحليب فيما هو مقرر ان شاء الله في الافق ديال 2020. وكذلك الدكتور العطار من بعد غيعطي بعض المسائل اللي كتوكل باش كنوقفوا المنتجين فيما يخص الابقار وفيما يخص هادشي ديال التدقيق ولا هادشي ديال التلقيح باش يكون القطيع ديالنا في واحد المستوى ديال الانتاج اللي هو جيد. فيما يخص المراعي غنتكلم عليها من بعد، وغنتكلم على فيما يخص الانتاج ديال اللحوم الحمراء خاصه في المناطق ديال النجوم العليا. اذا هذا بعجاله بعد اهم النتائج اللي توصلنا لها ان شاء الله في هذه الخمس سنوات في اطار المخطط الفلاحي الجهوي. بالفعل كاين هناك عده اجراءات اللي هي مواكبه ولا عده مشاريع اللي هي مواكبه اللي كتمكننا باش اننا نحصلوا على هذه النتائج هذه. وكما قلت لكم هذه النتائج وصلنا لها كما قلت في البدايه ديال الكلمه ديالي بفضل المجهودات ديال جميع الفاعلين في القطاع الفلاحي، راه ماشي الاداره وحده ولا هذا. بيان سور الحلقه المهمه هي الفلاح هما المهنيين. احنا كاداره ولا كفاعلين كنواكبوا، ولكن راه الفلاح هو اللي كينتج، هو اللي كيعمل، هو اللي كيدير المجهود. حنا كنواكبوا. كيمكن ان المواكبه ديالنا ما تكونش في واحد المستوى اللي هو كيتمناه الفلاح، ولكن كاين هناك مجهود وباقي هناك عده مجهودات اللي كيمكن اننا نبذلوها باش يمكن اننا نكونوا في المستوى ديال الطموحات ديال الفلاحه، باش يمكن ان نوصلوا للمبتغى ديالو ونوصلوا للنتائج اللي كيتوخاها الفلاحه والمهنيين. فيما يخص المشاريع الكبرى ندوز بعجاله. كاين بعض المشاريع الكبرى. كاين هناك كما كتعرفوا القطب الفلاحي اللي تشل. انا ماشي نرجع نقول بان القطب الفلاحي، ولكن القطب الفلاحي غير انه باش نعطي واحد النظره للاخوان بان هذا القطب الفلاحي راه في واحد الحركيه، وراه لحد الان جزنا واحد 24,000 تحليل. يمكن الاخوان في المكتب الوطني السلامه الصحيه ولا البحث الزراعي ولا المكتب لو اس اس او باش يعطيو ان تي شنو التحاليل اللي داروا. ولكن هناك واحد الديناميه جد مهمه في هذه المختبرات. وبهذه المناسبه كالنواب العاملين والمسؤولين في هذه المختبرات اللي كيقوموا بمجهودات جباره باش يمكن اننا نفعلوا
القطب الفلاحي. وكذلك هناك عدة مشاريع اللي الحمد لله دابا دخل بعض المشاريع اللي يتم الإنجاز ديالها واللي موجودة إن شاء الله في البداية ديال من هنا 21 يوم. 21 يوم راحنا دابا في الفينيسيون في العمليات الأخيرة، ومع السيد الرئيس احنا كنعملوا جاهدين إن شاء الله باش تكون من هنا 21 يوم نكملوا كاع الأشغال في الغرفة، وكذلك من هنا واحد الشهر ولا شهر ونص على أبعد تقدير نحاولوا إن شاء الله أننا تكون مجهزة كاع بالمعدات ديالها والمسائل ديالها. وغير نقول لكم بأن الغرفة الفلاحية الجهوية ديالنا ديال الجهة الشرقية كتوفر على أكبر قاعة ديال الاجتماعات، أكبر قاعة اجتماعات اللي كاينة على الصعيد الوطني في جميع الغرف الفلاحية الجهوية هي القاعة ديالها تكون من أكبر، وهذا كتميز به الغرفة الجهوية ديال الجهة الشرقية. وإن شاء الله كنتمناو أن من خلال الولاية ديالكم إن شاء الله في هذا باش نديروا واحد الاجتماع إن شاء الله مع السيد الرئيس باش يكون واحد الاجتماع ونشنوها جميع إن شاء الله في هذه الولاية إن شاء الله. كذلك هناك عدة مشاريع أفقية نخلي بعض الإخوان كما قلت لا فيما يخص المواكبة الصحية ولا فيما يخص المواكبة الاستشارة الفلاحية. الإخوان يجيو من بعدي باش أنهم يزيدوا يوضحوا عدة أعمال اللي دارت باش أننا نكبوا هاد المشاريع. لكن كما كنقولوا ما يمكنش نقولوا بديدي راحنا لهذا، ولكن الإشارة مازال قدامنا عدة، مازال هناك بعض المشاكل، مازال هناك بعض الإكراهات، مازال هناك عدة عاوننا نعطيو نمدوا اليد في اليد إن شاء الله من خلال هذه الولاية إن شاء الله باش أننا على الأقل يكون عندنا واحد التصور لهذه الإكراهات، الرفع ديال هذه الإكراهات وهذه المشاكل اللي كتحل أننا باش القطاع ديالنا يكون غادي في واحد السيروره اللي هي كيتمها الجيد. ننتقلوا جانب العجاله على النتائج وبعض المشاريع المخططه للمنتدى الاخضر فيما يخص التقدم الموسمي الفلاحي الحالي. فيما يخص التقدم الموسمي الفلاحي الحالي بالفعل كما جاء في الكلمه ديال السيد الرئيس هذا العام تميز الموسم بواحد التباين في التساقطات. كاين بعض المناطق اللي هي مضروره، كاين بعض المناطق المتوسطه، كاين بعض المناطق اللي هي عاديه. ما يمكنش نقولوا بدي راه مزيان في كل شيء ولا خايب في كل شيء ولا لا. اذا كان هناك واحد التباين في التساقطات، بحال مثلا المنطقه ديال الناظور والدريوش كما كتعرفوا كانت المنطقه اللي تاخر عليها التساقطات في البدايه ديال الموسم، وحتى الفلاحه ما داروش المساحه ديال الحبوب اللي كانت كدار اللي كنديروا في الناظور وكنديروا في الدريوش. ولكن الحمد لله الله سبحانه وتعالى رحمنا من بعد، على الاقل هذا الشيء اللي دار على الاقل بعد الحمد لله في واحد المستوى اللي هو يمكن نقولوا لا باس به ومتوسط لا باس به، راه غادي مزيان. وعلى الاقل كيتمنى ان على الاقل يكون الربيع بالنسبه للكسيبه ديالنا. كذلك في الوجود العليا مع المنطقه الجنوبيه الحمد لله كانت هذا العام امتازت واحد شويه ديال الامطار في البدايه، وكان هذا الحمد لله هي المنطقه اللي فاتت بواحد العدد كبير ما كان السنه الماضيه. في المنطقه ديال الوجود العليا ديال وجده يمكن نقولوا لا باس به متوسط. داكشي اللي كان عندنا في البرجات في الاول يمكن ما كناش نديروا 6000 ديال البطرات، ما كناش نديروا ذاك العدد ديال الحبوب وخاصه الحبوب المختاره وبعض المسائل ديال الماريشات بحال البطاطا بحال هذا. ولكن توكلنا على الله وحاولنا اننا نقولوا بان سنه عاديه، والله سبحانه وتعالى ما خيبناش، جات الامطار وراه كنا في 40% ديال الملء ديال السدود، كنا في واحد المستوى اللي هو جد كان شويه جد حرج. ولكن توكلنا على الله في البدايه. وهنا بالمناسبه كنشكر الوكالات ديال الحوض المائي اللي حتى هي انها هي غمرت معنا بكل صدق. كنشكر جميع المسؤولين على راسهم السيد المدير السي الشتيوي لانه حتى هو وكلنا، وانه حتى هو في البدايه غامر معنا وخاف من بعد بدا كيقول لنا دير الامور تصاحب شي شويه، ولكن جات الشتا من بعد اذا الحمد لله فيما يخص هذا الشيء ديال السدود وصلنا لواحد المستوى اللي هو جد مهم. فيما يخص بعض السلاسل الاخرى من غير السلسله ديال الحبوب، السلسله ديال الحبوب كتعرفوا بان التامين الفلاحي متعدد المخاطر. حنا كنحاولوا حاليا راه كاين واحد التقييم، وهذا التقييم راه كاين لجان اللي هي كتقيم مع هذا الانتاج الحالي.
وان شاء الله ينفو يكون عندنا المعلومات يمكن انها نتواصلوا معكم باش يمكن نعطيكم بعض النتائج في المجال. المقتضب على الحاله الراهنه للموسم الفلاحي الحالي. اهم الانجازات اللي عندها علاقه بالمكتب الوطني للسلامه الصحيه والمنتجات الغذائيه. يعني قبل ما نقدموا لكم هذا العرض هذا، يعني غير عندي جوج تاع الملاحظات. العموم فيما يخص الصحه النباتيه او الحيوانيه لهذا الموسم الفلاحي فهي جد عاديه بصفه عامه، يعني بالرغم من تسجيل بعض الحالات المرضيه اللي هي عاديه ومتحكم فيها. هذه المساله الاولى. المساله الثانيه، احنا اليوم احنا بصدد جوج تاع العمليات او ثلاثه تاع العمليات المهمه. العمليه الاولى وهي محاربه الطيور المضره بالمزروعات. في هذا الصدد هذا درنا واحد البرنامج مع المديريه الجهويه للاستشاره الفلاحيه والمديريه الجهويه للفلاحه. درنا واحد البرنامج ديال تحسيس جميع المراكز المنطقه الشرقيه على كيفيه المحاربه ديال هذه الافات. المساله الثانيه وهي اليوم راح تقريبا استكملنا حمله ديال التلقيح ديال الابقار ضد مرض الحمى القلاعيه، وهذا غير تذكير لانه كنا درناه في شهر الصيف اللي فات، وهذا تذكير وعاوتاني 6 شهور الجايه عاوتاني غادي نديروا تذكير اخر انه ما يخفى حتى على شي واحد هذا المرض راه في عند الجيران ديالنا. ولهذا يعني كما درنا الحمله اللي فاتت يعني كنطلبوا كنشكروا جميع الاعضاء على المشاركه الفعاله ديالهم في انجاح هذه العمليه هذه، وذلك حتى يمكننا نقويوا المناعه ديال القطيع تاعنا ضد هذا المرض في الثلاث. المساله الثانيه وهي الترقيم تاع هذه الابقار. عمليه بديناها كما جاء في كلمه ديال السيد رئيس الوزراء، كان عطاها السيد وزير الفلاحه مؤخرا الانطلاقه ديال هذه المنطقه الشرقيه. المديريه الجهويه للمكتب الوطني سعيده بتنشيط والمشاركه في هذا الاجتماع هذا عن طريق تقديم واحد العرض فيه ابرز الانجازات اللي قامت بها المديريه الجهويه خلال الموسم الفلاحي الحالي فيما يخص جوج ديال المحاور المهمين في المسلسل ديال الانتاج الفلاحي، وهو الصحه النباتيه وكذلك الصحه الحيوانيه. إذن على العموم كيف اشار الاخوان كان الظهور لبعض الاثار الزراعيه العاديه، ولله الحمد الفلاحه ولاو يعرفوا يدخلوا في الاوقات المجمل ديال الانجازات ديال المديريه الجهويه. هناك بعض الجولات الاستكشافيه اللي بفضلها كنتبعوا الحاله الصحيه للمزروعات. المصالح ديال وكاله النباتات الاقليميه المتواجده كتخرج الميدان الفلاحي وكتتبع بطبيعه الحال الحاله الصحيه عن طريق اما يعني لقاءات مباشره مع الفلاحه ولا عن طريق السلطه القريبه للفلاح كتعرف اهم يعني كتعرف الحاله الصحيه وكتساعدها باش نتبعوا هذه الحاله النباتات. لما كيكون عندهم شي مشكل كيتم التشخيص داخل المختبرات ديال المصالح الوقائيه وكيتم التزويد ديال الفلاحه بطبيعه الحال بالنصائح والادويه اللازمه لمواجهه. اذن هناك ايضا كياخذ الاطعمه المسمومه وكيداوي في الوقت المناسب. اذن المساحه المعالجه الاجماليه وصلت 29,000 هكتار. احنا الان بصدد تهيئ لواحد العمليه ايضا مهمه جاتنا لا من جهه الفلاحه ولا من جهه المصالح الاخرى عن هذه المدخلات الفلاحيه. يعني الجوده ديالها الحمد لله كانت في المستوى المطلوب، والعينات اللي خديناهم كيمشيو في هذا الاتجاه، حيث العينات اللي تحلت الان يعني كانت النسبه ديال المطابقه الحمد لله 100%. العمليه الاخرى هي المراقبه ديال المشاتل وتنقل ديال الاغراس. مقارنه مع السنه الفارطه كنا مرخصين 7 ديال المشاتل المعتمده، هذه السنه هذه 5 ديال المشاتل المعتمده
هي اللي مرخصه على الجهه المستوى ديال الجهه الشرقيه وكتواجد كلها في الاقليم ديال دريوش. هذه الفرات المعالجه ديالها. ايضا الجداري كان ظهرت واحد 3 ديال البؤر جراده ووجده وتورير. المصالح البيطريه بطبيعه الحال كتدخل باش تفوق هذا البؤر هذا وتقوم بالاجراءات. وانا كنخبركم بان المديريه الجهويه غادي تعمم ان شاء الله الجهه الشرقيه هما اللي يمثلوا نسبه كبيره ديال 1412 مقابل 114 ديال. وفي نفس الاطار الشراكه التي تجمعها مع المؤسسات والتنظيمات البمهنيه نظمت المديريه الجهويه كذلك 30 يوم تحسيسي لتوعيه الفلاحين بالاداره الفلاحيه والتدابير الوقائيه الواجب اتخاذها ومعالجه ضرر الزراعات في مختلف اطوار النمويه. وكذلك المنظمه 8 ايام تاسيسيه بالمنسيق مع المديريه الجهويه للسلامه الصحيه لمواكبه عمليه محاربه الطائر الدولي المدرب بالزراعات وبالخصوص في تخريب الاعشاش كطريقه وقائيه للرزق. كذلك هناك ايام تاسيسيه اقليميه ومحليه لتقريب الفلاحين من تامين متعدد المخاطر الذي يخص الاشجار المثمره. نذكر بالاخص احتضان الجهه الشرقيه لاول محطه للقريه المتنقله التي نظمها المكتب الوطني للاستشاره الفلاحيه في 3 فبراير 2014 بالفلاحي المكان بحضور السيد وزير الفلاحه والصيد البحري لتوفير نقاط بيع الادخال الفلاحيه وتطبيق مراحل تقدم المسلم الفلاحي. كما قامت المديريه بابرام بعض الاتفاقيات مع بعض الفرقاء الجهويين ترام تنفيذ المخطط العام الجهوي للاستشاره الفلاحيه. نذكر منها اتفاقيه الشراكه مع تعاونيه الحليب المغرب الشرقي كوليمو واتفاقيه الشراكه مع الغرفه الجهويه للفلاحه التي نحن في صدد تفعيلها، وكذلك مع التعاون البلجيكي خاصه في سلسله الجزء. وبمناسبه الدوره العاشره للمعرض الجهوي الفلاحي بمكناس سنقدم عرضا موجزا حول الاستعدادات لتنظيم هذه الرحلات التي يبلغ عددها 18 رحله لفائده 885 فلاح بالجهه. كما ان المديريه الجهويه للاستشاره الفلاحيه قامت بالمشاركه لدعم وانجاح المعرض الاول للمنتجات المحليه التي نظم في وجده في اواخر شهر جابر 2014 والذي كان ناجحا على جميع المقاييس والمستويات التنظيميه والتقنيه، حيث جلب اكثر من 10,000 زائر بمشاركه اكثر من 80 تعاونيه فلاحيه وحققت مبيعات مهمه لمنتجاتها. وفي الاخير ان المديريه الجهويه تستعمل على توفير ظروف ملائمه لانجاح الموسم الفلاحي وخاصه فيما يتعلق بالاستشاره الفلاحيه للفلاحين والكسالى. اليوم كاين الحاله الهيدرولوجيه، كاين المواكبه ديال الوكاله الموسم الفلاحي، وكاين واحد النقطه اخيره هذه هي النقطه ديال الاخبار. بالنسبه للنقطه الاولى ديال الحاله الهيدرولوجيه فالسيد المدير الجهوي للفلاحه عطى ما يكفي. غادي نركز على بعض عناصر اللي ربما ما كانتش واضحه مزيان. بالنسبه للتساقطات النظريه فالسيد المدير كان هناك تفاوت ما بين الجهات. فعلى سبيل المثال في لي كان فيها واحد الفائض ديال التساقطات النظريه. كتعرفوا كانوا هذا الشتا ديال العام جات على فترات، كاين فبراير، كاين يناير فبراير وجات في مارس، وفي بعض الاحيان كانت كتجي بواحد القوه واللي تثبت بالفيضانات في لي. بالنسبه للواردات ديال السدود، الواردات ديال السدود الحمد لله التساقطات المطريه كان عندها واحد انعكاس جد ايجابي للسدود، وراكم اللي كيجي من الطريق في الملويه السفلى راه كيشوف بان راه الواد عامر، راه حنا حتى السدود عمرو راه حنا داخلين كاع في الواد. النسبه الحاليه ديال الميل السدود اللي عندنا بالنسبه للحوض الملويه كامله تقريبا عندنا واحد الحجم المائي في السدود كامله اللي عندنا ديال 630 مليون متر مكعب، والنسبه ديال الملء ديال هذه السدود كامله المعدل ديالها واحد 73%، وهذا راه مؤشر ايجابي اللي ما كانش عندنا في السنه الماضيه كما قال السيد المدير، حيت بدينا السنه الفلاحيه بصراحه بواحد السد ديال محمد الخامس كان فيه 45 مليون متر مكعب، وحنا خصنا نعطيهم 250 مليون، فرق كبير 210 اللي كان خصنا. باش نواكبوا الموسم الفلاحي قمنا بواحد عده عمليات. بدينا تحويل الماء ما بين اوت حتى اكتوبر، حنا كنحولوا في الماء من سد الحسن الثاني اللي حدا ميدلت باش يوصل باش نعمروا شويه محمد الخامس باش الموسم الفلاحي ما يكونش فيه واحد التاثير. حولنا تقريبا في هذه الفتره هذيك اللي بدات 120 مليون ووكبنا بها
بدا انطلق الموسم الفلاحي وجاب الله التيسير وعطى الرحمه ديالو بدات الشتاء. فانا هذه كنظن الموسم الفلاحي داكشي اللي كنا متفقين على الامدادات المائيه باش ديال الفلاحه ولا حتى الماء الشرب ما كان فيه تغيير. بقى الحجم المائي اللي كنا متفقين عليه في الاجتماع اللي كنديروا في بدايه كل موسم فلاحي كان راه محافظين عليه. بالنسبه للنقطه الثانيه ديال مواكبه الموسم الفلاحي فكتعرفوا كاين واحد العدد ديال العمليات اللي رانا كنقوموا بهم من اجل ضمان السقي ديال الملويه السفلى. وكتعرفوا بان هذه النقطه هذه كثير كاين واحد المخاوف عند الفلاحه كثيره، والسيد المستشار راه ديما كيجبدها في المجلس الاداري ديال وكاله التحوط المائي نظرا للتوحل ديال السدود فالحقيبه ديالهم كتنقص، وكاين هناك تخوف مشروع في الحقيقه. فمن بين الحلول اللي كنا لقيناه هو درس التدخر باش داكشي اللي ضاع من هذا السدود هذا بالنسبه ديال التوحل غادي نريكيبيريو في هذا السد الجديد. وفعلا اللي كان مقرر هو سد التركه المالي. الصفقه راه دازت، المقاوله راه تم التعيين ديالها، وتنظن بان خلال هذا العام ان شاء الله الاشغال غتنطلق بهذا السد اللي كلف تقريبا الكلفه ديالو الاوليه 1 مليار ديال الدرهم، واللي غادي يمكن كما كنقول سيكوريتي تامين التزود ديال الماء السقي بالنسبه للملويه السفلى. كاين هناك ضمان السقي بواحد فيكيك ورجعت الكلمه ديال السيد المدير. كتعرفوا درنا في فيكيك درنا ماشي غير براج واحد لكن درنا منظومه مائيه. كاين سد سبيس اللي راه هو في 21 مليون متر مكعب، وكنزيدوا ليه سد اخر سد الركيزه اللي غادي يتلاقاو بيناتهم وغتولي منظومه مائيه. هذه غتمكن من السقي الواحد اللي كاينه هناك، ولكن غتحافظ حتى على الطبقه المائيه اللي كاينه في المنطقه اللي كتعرفوا بان هذه الطبقه المائيه هي استراتيجيه لان هذا هو المورد الوحيد ديال الماء اللي كاين في المنطقه. فهذه المنظومه المائيه راه غادي تمكن باش هذه الطبقه المائيه ما يبقاش يستعملوا الناس بزاف، غتبقى محافظين عليها الاجيال المقبله. كاين واحد العدد ديال الاشغال اللي كنقوموا بها. كاين انجاز سد التلبي في جامعه سيدي علي بن القاسم باقليم التواريخ، وهذا اول سد بالجهه الشرقيه اللي كيدار منهجيه جديده ديال انجاز سد التلبيه، بان خصها تكون الجمعيه اللي غادي يستعملوا تكون موافقه ديال الجماعه اللي فيها السد، وكتسني الوكاله اتفاقيه مع الجمعيه، ومن بعد كيولي في البرمجه. الا ما كانتش هذه المرحله ما كتكونش البرمجه ديال هذه ولات على الصعيد الوطني. فاول تنظن على الصعيد المغربي كاع اول سد اللي دار هو اللي دار في هذه الجماعه، هو اللي راه بادي في جامعه سيدي بن القاسم. بالاضافه هنا كاين واحد العدد ديال سدود التليه اللي راه كاينه في الاقليم اللي كان عرفت واحد النوع من التسطع كانوا منسيين. كاين لا في اقليم فيكيك ولا في اقليم شرابه. في اقليم فيكيك راه حنا كنصاوبوا في واحد الربعه ديالهم بالمساعده ديال الاماراتيين. هادو كانوا من اجل التسويه ديال الوضعيه ديال الابار القديمه اللي عنده شي بير قديم. كان الاجل ساره جات واحد 3 سنين، وانا غير باش نبه الساده الفلاحين اللي حاضرين بان اخر اجل لوضع الملفات التسويه ديال هذا الابار هذا هو اكتوبر 2015. فاللي عنده شي بير باقي ما عندوش الرخصه ديالو يجيب الملف باش لان اخر اجل اللي كنتفقوا عليه يحط في المركز ديال الفلاحه ولا في مصالح المياه اللي كاينين في الاشغال العموميه ولا في الوكاله ما كاين حتى مشكل، غير يحطوا قبل اكتوبر 2015 باش يمكن المعالجه ديال هذا الملف. وشكرا سيدي الرئيس. وتعزيز تواجد المنتجات الفلاحيه في الاسواق العالميه. كاين الهدف الثاني هو خلق فضاء للقاء وتبادل الخبرات بين مختلف الفاعلين في قطاع الفلاحه ومهن القطاع والشركات العارضه. النقطه الثالثه والاهداف كذلك المتوخات هو خلق فضاء لإلقاء عروض ومحاضرات تمكن صغار الفلاحين من الاستفادة من التجارب الوطنية والأجنبية الرائدة في هذا المجال. وأخيرا الاطلاع على التطورات التقنية والتكنولوجيا الجديدة في مختلف مجالات القطاع. الري، البنية التحتية والمدن والأسمدة بهدف تحسين المحاصيل وتوفير غذاء الساكنين. فالمساحة الإجمالية للمعرض
غادي تكون 172,000 هكتار، غادي تضم 9 أقطار متمثلة على الخصوص في القطب المؤسساتي اللي تيضم جميع جهات المملكة، قطب المنتجات الفلاحية، القطب الدولي، قطب الأجهزة الفلاحية، قطب المنتجات المحلية، قطب تربية المواشي، قطب الطبيعة والبيئة، وقطب الآليات. فالتنظيمات المهنية المشاركة غادي تكون 356 جمعية وتعاونية خاصة في قطب المنتجات الفلاحية. عدد العارضين غادي تكون 1000 عارض يمثلون حوالي 50 بلدا، وعدد الزائرين المرتقبين غيكون مليون زائر. نظم محاضرات وندوات وورشات عمل ولقاءات، وعقد مسابقات تربية المواشي وتوزيع جوائز وتنظيم أيام مهنية. كذلك تمت على مستوى المديرية الجهوية للفلاحة والمجلس الجهة الشرقية للتهيئ وتجهيز هذا الرواق حتى يعكس ما تسخر به الجهة من موارد طبيعية وفلاحية وما احتضنته من مشاريع جاهزة وأخرى في طور الإيجاد. بالنسبة للرحلات الدراسية للمعرض هذه السنة إن شاء الله، دونك هذا دخل في مهام المكتب الوطني للاستشارة الفلاحية، خاصة في إشراك الفلاحين والمنظمات المهنية في التظاهرات الفلاحية لتمكينهم من ربط علاقات وتبادل الخبرات مع مختلف الفاعلين في قطاع، وكذا الاطلاع على كل جديد حسب مجالات انشغالاتهم. وفي هذا الإطار وبمناسبة الفعالية ديال هذا المعرض ما بين 28 ابريل و 3 ماي ستنظم المديريه الجهويه للاستشاره الفلاحيه بالجهه الشرقيه 18 رحله لفائده الفلاحين والمنظمات المهنيه العامله بالمجال موزعه كالتالي. غيكون 12 رحله في مركز الاستشاره الفلاحيه، منها رحله خاصه بالنساء لقرويه الاقليمي مادور والدريوش وميدار، تم عقد اجتماع في 2 مارس 2015. بالنسبه للفيكي 3 مارس 2015، جراده وجده في 4 مارس 2015، توريد في 5 مارس 2015. وتمت وضع شروط للاستفاده من هذه الرحلات. اولها دونك الاولويات تعطى للاشخاص ولا الفلاحين والتنظيمات المهنيه اللي ما شاركوش في النسختين الاخيرتين للمعرض. الشرط الثاني هو يكونوا الفلاحين والكسابه منخرطين في اطار تعاونيات وجمعيات. والشرط الثالث الاولويات تعطى للفلاحين والتنظيمات المهنيه اللي عندها علاقه مع مشاريع مختصه من غير الاخضر. وفي هذه المناسبات تم عقد ابرام صفقه مع المقاولات الخاصه تتكلف بكل ما يتعلق بالتنقل والمبيت والاكل للمستفيدين. هذه السنه كذلك تم اعتماد واحد